السلام عليكم جلالة الملك، السلام عليكم القباد البرنامج، السلام عليكم الحكومة المغربية، السلام عليكم السيد وزير العدل المحترم. جلالة الملك، أنا تنطلب من الله ومنك، أنت أمير المؤمنين وقائد الجيش ورئيس الدولة المغربية، رئيس مجلس الوزراء، وحنا عندنا الله وانت جلالة الملك تناشدوك بهذه الرسائل على هذا الشيء اللي واقع بهذه السجون المغربية. راه واقع فيهم فوضى، الضغوطات والحقرة والطغيان وهذا الشيء راه بزاف. راه حنا مواطنين تنبغيو هذا الوطن، وحنا خايفين على هذا الوطن توقع له شي حاجة. راه اللي حرط شي حاجة راه يغرسها، اللي غرس شي حاجة راه عندها. إلا غرستي الشوك راه تيعطيك الشوك، غرستي الورد راه تيعطيك الورد. حنا تنبغيو هذا الوطن، تنوجهوا لك هذه الرساله. ودابا هذا الاخ عبد القادر راه باغي يهضر، ما باغيش يكشف الوجه ديالو، علاقاش خايف من هاد المرعبين. هادو راه ناس مرعبين اللي في هاد السجن ديال الزليلي. راه بيع السجون المغربيه، ولكن هاد السجن ديال الزليلي هاد الشيء راه فيه بزاف، فايت الحدود. والسيد مسلين عليه الدوله وكان في الجدارميه وجراو عليه. حنا بغينا نعرفوا هاد اليد الخفيه، هاد الطاغيه تيقولوا سيروا اللي قتلوا. المواطن ما تيقدرش يقول خرج يقولها حتى لوالديه، تتجي للجنه تيقول لهم الا هضر علينا شي واحد تيقتلوه بالهلاوه، وكل البيت دايرين فيه واحد اللي تيوصل لهم الهداطر. راه الا جات شي لجنه من الرباط ولا جاو شي مسؤولين جلاله الملك ولا ستي في الاقتصاد، هاد الناس راه تخرجوا. وخصك تسول هاد المشاجن واحد بواحد تجيبهم للبيت. راه لا مشى قال شي مشجون شي حاجه عليهم، ملي تتمشى شي لجنه تيدخلوا يوصيو مشاجن كاملين. راه الا مشيتي هضرتي علينا غنقتلوك بالهلاوه. حنا مساوقين في الله وفيك جلاله الملك، الا ما تنطلبوا غير الحق ديالنا في هذه البلاد. وهدر الاخ عبد القادر اخويا منين تقبضت في المحكمه بطوني السجن يا خويا، تقرعوا عليه، حيدوا لي سروالي، بينا 46 ديال الناس، حيدوا الناس راهو الناس اللي بانا بقينا كيقولوا لنا قعدوا طلعوا الموظفين كيتفرجوا فينا. حتى حنا كنعرفوا دين الله، كنسمعوا حشومه يديروا معنا هذا الشيء. دخلوا لنا للسجن، ملي دخلنا لداخل متقانعين ما نقدوش نديروا شي حاجه. شفنا شنو داروا لنا في الدخله، واش عاد نوليو نديروا شي حاجه. دخلنا للبيت لقينا بينا 76 وحنا داخلين 24، ولاو 300 شي فوق السور، شي داخل في بيت الماء. المهم الملايه طارقين ملايه وحده بينا كنعسوا 16 على ملايه. ولاو دوزنا النهار الاول هكاك، الثاني الثالث خرجونا. فيك تاونا للبيت، دخلنا للبيت كينعسوا فيه 8، لقينا فيه 18. صيفطونا للبيت كل بيت 3 ولينا 21. ما لقينا فين نعسوه، اللي ناعس شي ناعس مع شي محشي في شي. لا اله الا الله. كيدخل علينا هذا عادل فاش كنخرجوا نهضروا، ولا هذا عادل كيبقى بالسقل تيوقفوك في الشمس نهار كامل على رجل وحده. كدير شي حاجه غير مشكل ولا خفيف، ما كاين شي حاجه كيقرب عليك يديك الكاشو، كيتكبس على بنادم كيما بغا. الطريقه الفنيه مكاينش اللي قد يهضر معاك. كتدخل الدوله كتسقسينا شنو دايرين، الا مشينا هضرنا كتخرج للجنه كيقبضونا كيكتفونا بقى علينا بالقتل. حمام موشي وعادي جوج بيهم. كنشكرك على الاخ هذا مزيان، هذا الشكر اللي بلغتي انت لهذا الشيء للراي العام. كلمه السي محمد، كلمه الخاي محمد. ولا خاي محمد، انت عاد دخلتي للسجن المدني، شنو وقع لك ديال الزليلي؟ ابطل من المحكمه، اختصاصا الكلام ابطل من المحكمه. دخلنا للسجن، دخلنا بينا شي 46 واحد لواحد البيت. دخلنا لهذا هبطوا الناس راهونا، حيدوا الناس كل شيء، تيكشفوا لنا العوره ديالنا كل شيء، تيتفرجوا فينا واحد تيضحك على واحد. هي هذيك. ولاو ثاني داونا قرعوا لنا ريوسنا، دخلونا لواحد البيت. دخلنا لواحد البيت بينا شي 74 واحد داك البيت. الناس واحد فوق واحد. الطواليت بغينا غير ندخلوا للطواليت، ما لقيناش كاين ندخلوا للطواليت. هذا عادل الفيلاني وبكاري وجعفر، 3 بيهم، وحمام موشي. يتفرجوا فينا هكايا تنهضروا تيعطيونا بالسقل. كنا في ذاك البيت بين 74 بديت بها يومين وانا في ذاك البيت، ما لقيتش كاين ندير ندخل للطواليت، ما لقيتش. بدنا نموتوا بالجوع، ولاو جيبوا لنا غير ناكلوا، تيقول اسكت دير امك ما تهدرش. ولاو تنفيكتونا للسيلونات فيهم 18 واحد. دخلونا حنا 4 ولينا 22 واحد. بيت انا في الطواليت ما لقيتش فين الناس، مشينا نعس انا واحد اخر. بيت في الطواليت
كنشكرو الاخ محمد بزاف. دابا نهضروا شويه ديال الصراحه. جلاله الملك حنا مزوقين في الله وفيك جلاله الملك، وانت راك تستحق الاحترام والتقدير، وحنايا راه هادشي اللي تنبلغوه، حيت تنبغيو هاد الوطن وتنحبو هاد الوطن، وهاد الظلمات اللي كثرات في هاد الدوله المغربيه هادشي راه بزاف. راه حنا مواطنين مغاربه، وحنا هاد الناس هادو اللي تيتحقروا هاد الحقره، هاد الطاغيه اللي حاقرهم بعينين، هاد المدير ديال الزليليك بالعينين ديالو هادشي تيشوف فيه، راه داخل في هادشي المدير، ورئيس العصابه هو المدير، هو اللي قاعد ضاغط على الناس، هو اللي تيتحقر على هاد المشاجن، هو اللي عاطي تعليمات لهاد الطاغيه. هاد السيد اللي كان في الجدرميه وجراو عليه من الوظيفه بطريقه ما يدورش بها. بغينا نعرفوا شكون هاد اليد الخفيه اللي دخلاتو لهاد المقصد. حنا بغينا الحق ديالنا جلاله الملك، حنا مزوقين في الله وفيك، والله يحفظ لك الامير مولاي الحسن، ويحفظ لك الاميره لاله خديجه، ويحفظ الاسره الشريفه. وحنا راحنا مواطنين تنغيروا على هذا الوطن، وهاد الماكله اللي تيعطيو لهاد المشاجن راه ما ياكلهاش حتى الكلب. الحمام تيدوشوا فيه المشاجن بارد. تيران الكره والله لا خرجوا له، تيران الكره دايره الدوله، هما قاعدين غير تيشوفوا فيه. الا تميتي خارج للزياره تقول له لا، وحنا تنطلبوا من الله ومن جلاله الملك السي وزير العدل، السيد رئيس الوزراء اللي انتخب عليك الشعب المغربي، راه مولانا سبحان الله سبحانه راه يعطي الحق ديال هاد المظلومين. حنا تنطلبوا من الله ومن جلاله الملك، وتناشدوا جميع الحقوقيين وجميع الناس اللي تيدافعوا على الظلم، فيما كان الظلم تيحاربوه. وحنا تنطلبوا من السيد وزير العدل البرلمان المغربي ديال خدمته ويدخل لهاد الشجون، وتنطلبوا السيد العامل ديال هاد العاملات المناقب يدخل لهاد الشجن يدير البحث ديالو. تنطلبوا السيد الوكيل العام، وتنطلبوا السيد قاضي التحقيق، وتنطلبوا رئيس المحكمه الاستئناف ورئيس المحكمه ديال الابتدائيه باش يخرج هاد الناس ويدخل يسول هاد المشاجن مشجون بمشجون. راه لا مشيتي هدرتي ولا مشيتي بلغتي عليهم، راه حنايا مواطنين حيت ما تنخافوا ما والو، تنخافوا من الله. حنا تنعرفوا الله وجلاله الملك، وتنعرفوا الموتى وحده كاينه في الدنيا، ما تنخافوش من التهديدات. دابا حنا رحنا تنتهدوا جلاله الملك، حنا مزوقين في الله وفيك. راه هاد الناس على هاد الطغيه اللي طاغيين بهاد الحبس الزليلي، راه الناس يجيو من 5 الصباح وما قاعدين باب الحبس، راه حتى 3 ديال العشيه عاد تيدخلوا يشوفوا والديهم ولا حتى الوحده ولا الوحده ونص. وكاينين الماري تيتباعوا باب هاد الزليليك باش تشد النوبه ما تجيش تشد النوبه حتى ل11 تيتباعوا باب هاد الزليليك. وكاينين الناس موظفين شرفاء يستحقوا الاحترام، كاينين الناس شؤون اجتماعيه راهم يستحقوا الاحترام، كاينين الناس اللي شافت النائب شافت كارت اللي عمرها سلعه، وكاينين الناس اللي يخليها سلعه. وحنا راه هادشي اللهم هذا منكر. حنا مزوقين في الله وفي جلاله الملك، وتنطلبوا من جميع الحقوقيين والقبات البرنامج يشوفوا من حال هاد المشاجن. راه هاد الطغيه اللي راه تقريبا انا اللي شدت 400 واحد ولا 450 واحد كلهم غير شباب مراهقين، شي مقطعين شي تيضربوا راه اللهم هادشي منكر، راه هادشي بزاف. واش هاد الطاغيه وشنو؟ حنا عندنا الله والملك، واش هادي الدوله تحق القانون؟ وراه بزاف على هادشي هذا. راه هاد الناس هادو جوج الناس اللي سولناهم، انا عندي نجيب لكم 300 400 الناس 1000 ديال الناس نجيبها على هاد الحقره اللي حاكم في هاد الشيشن ديال الزليلي. وهاد المدير راه ما يستحقش مدير، هاد المدير راه حتى هو واحد الطاغيه منو ما كان، راه قدامو تيشوف هاد الطغيان وهاد الحقره وهاد الظلمات. والسلام عليكم جلاله الملك اللي تستحق الاحترام والتقدير، وتنطلبوا من الله ومنك الله يحفظك وينصرك ويحفظ لك الامير مولاي الحسن، يحفظ لك الاميره لاله خديجه ويشافيك ويعافيك. حنا مزاوقين في الله وفيك. السي وزير العدل، السي وزير الحريه، خصكم تدخلوا لهاد الشجون. السي رئيس الوزراء دخلوا ديروا لانكيت ديالكم. حنا في الدوله تحقوا القانون، وعندنا الله وجلاله الملك. راه كيما تشد بالله، راه الله قوي عليكم، راكم ما تعياو. السلام عليكم. السلام عليكم الشعب المغربي اللي تستحق الاحترام. وانا تنطلب من اي مغربي حر يبارطاجي هذا الفيديو. راه حنا كاملين مظلومين كاملين مقهورين، وانا انا راني تنهدر وتنقول شد بالله، ما عندي لا ناقه لا جمال في هادشي. تنسمعوا الشجون المغربيه شنو عينوض بهم، راهم تيهدروا جلاله الملك، قوه الطغيان اللي طاغين على الناس. والسلام عليكم.